بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا ذا الجلال والإكرام يا منان، يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حليم. يا الله يا واحد يا أحد يا صمد يا جواد، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني، يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حليم. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا حنان يا ذا الجلال والإكرام يا منان، يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف يا معروف يا منان، يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان، يا مستعان يا محسن يا متعالي يا مجيد، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني، يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رب يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رب يا رب يا رب يا رب، يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم
أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا ذا الجلال والإكرام يا منان، يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حليم. يا الله يا واحد يا أحد يا صمد يا جواد، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني، يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حليم. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا حنان يا ذا الجلال والإكرام يا منان، يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف يا معروف يا منان، يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان، يا مستعان يا محسن يا متعالي يا مجيد، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني، يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رب يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
يا رب يا رب يا رب يا رب، يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا ذا الجلال والإكرام يا منان، يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حليم. يا الله يا واحد يا أحد يا صمد يا جواد، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني، يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حليم. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا حنان يا ذا الجلال والإكرام يا منان، يا جميل يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رؤوف يا معروف يا منان. يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان، يا مستعان يا محسن يا متعالي يا مجيد، يا باسط يا كريم يا وهاب يا غني يا مغني. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. يا قريب يا عجيب يا مجيب يا رب يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. العليم يا عليم هو العليم أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم أنت الرحيم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطى